حمادي. نروح لعبادي. زين. استريح استريح يا كابتن. لازم انت تستريح، يلا نستريح. صلاة رحمة الله. يلا. يلا استريح استريح، لا ما يصير ما يصير. ما اقعد الا تقعد. شلونك عمر؟ شكو اكو بيها ملعوبة هذا ولا؟ لا لا، ما بي. نعم، متأكد؟ والله ما بي. ها. اي والله. لا شنو؟ والله ما شو بي. جماعة شفتهم شردوا وانا يضحكون شردوا. يضحكون. آه. والله بس يضحكون. يعني ماكو شيء. لا لا، ماكو الحمد شيء. لله والشكر. ماكو شيء. الحمد لله. الغرف مفتوحة، لا لو نكسرها. الغرف مفتوحة لو نكسرها. قلت عليه ان شاء الله خير، اذا ماكو خير شو تسوي؟ لا، ما شلون ماكو خير. نلتقي باللاعب حسين كريم مدقدق خوشي. نشوف فيصل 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 فيصل، احنا عالجو مباشر، شنو وجهك راح يصير هسه؟ سد الباب سده. شلونك كابتن فيصل؟ شلونك كابتن وحلوب؟ تضحك ما اقدر. شلونك؟ شلونك زين؟ شلونك زين؟ والله اخبارك؟ على الله ماشي. شلون غزلان بادي؟ لا زينين. زينين ها؟ زينين. شو تشوف وضعيتك بالاولمبيك؟ شو نشوف وضعيتي؟ راح بالوقت يشوف وضعيتي غير بحيرة شغلة. لا لا، انت راح اسوي؟ راح اقعد وانت تدفعني ونقول ننتقل للطابق الثاني. ابو حلول ابو حلول جاي ندرس صعبه. ونروح على حمادي، من الطابق الثالث ننتقل للطابق الثاني. حاول حمادي بس يخابر حمادي ونرجع لك. الوعيب كلهم طشوا، اللاعبين كلهم طشوا. وين طيب؟ كلهم طشوا. ليش يخافون من عندك؟ ما يقدر يواجه. لاعبين اربيل راحوا، لاعبين توك راحوا، لاعبين طلبه راحوا، ايش بقى بالفريق؟ واثنين من الجوية راحوا. اثنين من الجوية، شو بقى؟ ما ادري ايش اقول لك، يلا نلعب تنس. تنس نلعب؟ اي تنس. يلا الله كريم، نخلص التنس ان شاء الله. خلينا نقوم، الشافيت من الاصابه، خلينا نقوم، الشافيت من الاصابه. عربي شوية بس كردي. بس كردي؟ كردي زين. ما اعرف كردي، أنا عربي قوة تحكي. والله عربي نعم. وانا اخرس، من خلقوني الله اخرس. دور العلاج يا الله.